السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين إلى يوم الدين. اللهم ارحم أبي وأمي وكل موتى المسلمين يا رب العالمين. واش عندنا هنايا؟ مندارين. اليوم راح ندير كيكة المندارين، راهي tendance. هنايا عندي 4 حبات مندارين. نجيب l'hachoir ديالي، نقيتهم bien sûr، نقيهم، نحي لهم هاد الخيوط البيضاء هادو اللي يطلقوا لي المروريه، ونديرهم في l'hachoir هكذا. هذه الحبة الأخيرة. عندي كاس الا ربع سكر، نزيد نديرو هنايا في l'hachoir. عندي كاس الا ربع زيت بنفس الكاس، نديرو هنا. عندي كاس حليب دافي، يعني بدرجة حرارة المطبخ، نديرو هنايا. هاي ليك المكونات كامل. ندير l'hachoir ونرحي. هاوليك الخليط تاعنا ترحى مليح. نروح نجيب récipient. جبت récipient وجبت صفايه باش نصفي الخليط تاعنا. هاوليك هنايا ما يشقاش نديرو la vanille، déjà l'arôme تاع المندارين راهو داير حاله. صفوه، هاوليك شوف، حبطو كلش واش كاين. نعصرو مليح. عندي 4 حبات بيض. بسم الله. درت 4 حبات بيض، نخلط غير بال fouet normal. كيما سبق وقلت la vanille ما نديرش، puisque المندارين 4 حبات l'arôme تاعها راهو يعبق déjà. شوفوا هنايا انا راح ندير في moule متوسط. اللي يحبوا يجربوها ويديروا في ال moule الاسطوري، يديروا يقسموا les ingrédients على زوج، par exemple زوج حبات مندارين، نص كاس زيت، نص كاس سكر، et cetera. هكذا نجيب la farine تاعي. عندي الكاس الاول تاع la farine نديرو، وندير معاه paquet ونص خميرة الحلويات، ما يعادل 15 غرام، puisque على بالنا باللي ال paquet يوزن 10 غرام. نخلط، ندير امامكم بالكاس ونشوف شحال يرفد لي. كيما نعرفوا la farine انواع، كاين اللي تشرب كاين اللي ما تشربش. هذا باين باللي راح نزيد، مش راح ندير غير كاس واحد، donc نزيد الكاس ال deuxième، نزيد الكاس الثاني. ونخلط مليح. هنا عندي 4 كاس، درت 4 كاس ونشوف. هكذا راني نشوف فيه، c'est bon. هاوليك القوام، هذا هو القوام اللي نتحصلوا عليه. شوف ماهيش سائله. هيا جبت moule دندو بالزبده ودرت له la farine، درك نفرغ فيه الخليط ديالي. الفرن ديالي راهو يسخن على 170 درجه. نديرو هنايا بسم الله هكذا. بسم الله بسم الله. la pâte راهي ما شاء الله. نتخلص من الهواء اللي داخلو، نروح نحطو في الفرن. مدة الطهي من 35 35 دقيقة. هاني عاودت رجعت لكم. هاوليك الكيكة تاعنا تاع المندارين بعد ما طابت. شوفوا كيفاش طلعت ما شاء الله. هنايا واش درت؟ شوفوا درت jus d'orange، عصرت تشينا ودرت لها sucre glace، غليتهم مليح. هو راه بارد وانايا نديرو سخون هكذا يتشرب مليح هكذا باش يجينا مشرب. ندير غير بشوية هكا، نخليه حتى يشرب ونزيد نكمل. شوفوا كيفاش راه يشرب، يجي ما شاء الله. من بعد كي نكمل كامل نشربو مليح، ندير له من الفوق sucre glace. هاي ليك بعد ما زيناها درنا لها sucre glace، زيناها بنص حبه مندارين. ان شاء الله تكون الوصفة هذه عجبتكم. قبل ما نكمل la vidéo نحي morceau امامكم وتشوفوه. شوفوا مشربه حتى للقلب. ها هي. ان شاء الله تكون الوصفة هذه عجبتكم. جربوها ماكمش راح تندموا. فيها واحد ال goût ما شاء الله تاع المندارين. واش نقول لكم، ما بقى لي غير نقول لكم ما تنساونيش ب les j'aime، والى وصفه اخرى ان شاء الله. اقول لكم مع السلامة.